سلام البنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم البنات؟ بغيت نشارك معكم هاد المناسبة هذه. المهم جايين عندي شي ضياف وبغيت نشارك معكم البنات هاد الحلوة اللي درت. المهم ما شاركتش معكم العجينه، غادي مرة اخرى ان شاء الله غنشاركها معكم، وان شاء الله يا ربي الله يدوز كلشي بخير وعلى خير، مسيره موفقة ان شاء الله يا ربي، باش ما تمنينا وتمنيتو ان شاء الله يا ربي. وعليكم السلام ورحمة الله. الخوت والخواتات، تكونوا بخير وعلى خير ومسيرة موفقة إن شاء الله. بسم الله، توكلنا على الله ونبدا رسول الله. البنات، غادي ندير واحد الحلوة ديال الغريبة كاع كتعرفوها. المهم درت هاد الزبدة ديال مرقينة، هي هذه كما كتشوفوا. بسم الله، خو عليها زلافة سنيدة، غنخوي عليها زلافه الزيت. المهم غادي ندلكها بعدا حتى تطلق هاد الزلافه ديال السنيده مع الزبده، غادي نطلقها ان شاء الله. المهم البنات، زلافه ديال الزيت، زيت نباتيه، قرصة هاد الملحة شويه. نبقى دابا هكا نعلكها حتى تطلق مزيان، ترجع كيف خلط بعضياتها. ان شاء الله التصوير يكون واضح. خلطها بشوية بشوية حتى تولي كي كريمة كلها. هذيك الساعة نوريكم المقادير اللي غادي ندير ليها، نعطيكم شوية بشويه. المهم البنات، هكا ملي كتعرفوا هاد الحلوة تبارك الله ما شاء الله كتزوينه، ونفس الوقت كتكون تبارك الله هي تبارك الله كتجي زوينة وكتجي كثيرة. نبقى نتبعها هكا حتى نطلق الزبدة مزيان. دابا طلقناها كما شفتوا، طلقات الزبدة مزيان مع الزيت وسنيده. غادي نزيدوها زلافه ديال الكاوكاو مهرمش مطحون. المهم ربعه هي جبنيه، وكاس ديال الجنجلان شوية نص مهرمش او نص لا. المهم هي هذه هو هذا. بسم الله، غنخويه كاوكاو والجنجلان، غنخويه هكا نجمعو بعضياتو. البنات، واحد ما في القاغد ديالها، واحد بسكوي مطحون كيجي زوين، كيعطي النكهة ديالها واعرة. المهم نلقى القاغد ديالو نوريه لكم. طيب هو هذا فين درتو، هو هذا البنات، كيعطيك النكهة ديال الحلوة. نتوما البنات، طحين جوج خمارات حمرين، طحين على حساب جبتو وربلتو، حساب انت تتجمعو انت تشوف شنو كاين. درت جوج خمارات حمريت، هما هادو غنغربلهم باش ما يبقاش داك الكويرات ديالهم. خمارات درت جوج. بقى دابا نجمعو على حساب الخليط ديال الطحين. شحال غادي ديرينا انت عينك ميزان، كان الطحين اللي كيشرب كان الطحين اللي ما كيشربش. المهم انا غادي نجمع الطحين ونتلاقاو. كلشي درتو قدامكم، هادشي اللي غادي ندير هو هذا. دابا غادي نجمعها حتى نجمعها ونتلاقاو ان شاء الله. سكت غادي. المهم البنات، هي هذه ما كتبغيش هي العجين باقي رطبه. الطحين كنزيدوها بشوية بشوية تنشدو العبار ديالنا اللي بغينا. تبارك الله هي كتعطي تبارك الله ما شاء الله كاملة كتفهموا هذا الشيء. بغيت نشارك معكم غير الشيء اللي كنصوب انا، كل واحد والمهنه ديالو، كل واحد اللي كيصايب، كل واحد اش كيعرف يدير. المهم تبارك الله حنا مغربيات بنات حارات وحادقات، نشكروا راسنا براسنا. المهم البنات، ما كنجمعها هكذا، ما نخليها قاصحة ما نخليها جارية. المهم على حساب نشوف هكذا نبقى لي هكذا صافي. هي هذه غنخليها دابا، غادي نجمعها غنخليها، غادي نديرها كويرات، من بعد نتلاقاو ان شاء الله يا ربي. هانتوما كتشوفوا ما جارية ما قاصحة ما جارية. ندير واحد شوية ديال الطحين، بانت لي بحال خصها شي شويش. عينكم ميزانكم البنات، كتشوفوني انا كنزيد الطحين هكا، كل واحد الطحين ديالو كي داير. الطحين ضروري خصكم تغربلوه. تبارك الله ما شاء الله، ما نقدرش انا نقول لكم النظافة ديالكم. كنشكركم داخل المغرب وخارج المغرب، لا بيكم ما كنسواو والو، بكم بالله سبحانه وتعالى. وهذاك الشيء اللي كان البنات، ونتلاقاو ان شاء الله ملي غادي نكورها ونديرها في الحساب، نديرها في لاطا ونصيفطها للفران. هي هذه البنات، ما جارية ما قاصحة. يلا نتلاقاو ان شاء الله. كما كتشوفوا البنات الحلوة ديالنا هي هذه. دابا يلاه جبتها معايا في هاد اللاطات، عندي جوج اللاطات غادي نديها دابا للفران. ايوا هادشي اللي كان البنات، ونتمنى لكم ان شاء الله نتلاقاو غندا الزنقة. شكرا لكم بزاف بزاف من المتابعة ديالكم داكشي. يلاه دابا صافي نمشي لبس لبيتي وندير الفران الزنقة، كتجي احسن من ديال الدار واخا فيها مصاريف معليش. يلاه الصحة والراحة البنات، وشكرا لكم بزاف بزاف المتابعة، ونتلاقاو ان شاء الله غدا.